Hi، اليوم هنلعب game Uncharted 4 على ال PS4 Pro مع زينة and زينو. إذا حبيتوا هاي اللعبة وبدكن يانا نجرب ألعاب تانيين خبرونا بخانة التعليقات. Okay، هلا بدأنا. Okay، كيف بدي نط؟ X يمكن، بس ينزل بحس قلبي نزل معه. يا حبيبي. ياي يا فرحة ما تمت. ايه برافو. Okay، هلا وين؟ كله عم يتطحبش. برافو زينة. بحس لأني قلت برافو. بعدين عم بقول لأني قلت برافو حنوع. Okay okay. في مش ايش؟ منين طلعت؟ متت؟ لا. عشت؟ ايه. متت لا عشت. إيه. يلا يلا علي قوم يلا. Okay. إيه. اوه برافو زينة برافو. Okay هلا شو؟ Jump. برافو زينة. اركضي اركضي اركضي. Oh my god! Oh my god! That was so cool. Okay. It's really stressful now. Okay, now it's stressful. Okay. لحظة في بس وقف وقوص هوليك كثير عصبوني. Okay. This is too stressful. Yeah, oh my god. Okay. بسرعة بسرعة. Okay. علي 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 يلا. عم قوص بس ما بعرف على مين، ما بعرف على شو، ما بعرف على كيف. يلا يلا. اوه keep running. Okay كيف يركضوا؟ كثير. ايه قلت لا لحظة لحظة. يي علينا، ما فيكم تعملوا هيك. يا لا لا، كيف وقف؟ كيف وقف؟ زينة. Okay لا قصدي لا لا لا. Finally. يا حلوة هالجرة على فكرة. لحظة في شوي هدوء. Wow عن جد حتى المراية عندي وحدة مثلها بالبيت. يه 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 بنت كمان. لا بدك تروقي بدك تروقي بدك تروقي. لا. نادين. نادين. حلوة هالنادين. إيه هيدا خيو. ليك العرق على رقبته. كتير قوية. فيني أوصل. لا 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 لا. أوه برافو زينة. وقعت زينة وقعت زينة. على فكرة هي تاني مرة وبعدني بنقص. هلا حاطينه أصلا. برافو زينة. آخر مرة خلص أكيد أكيد. لا آخر. Okay. أخ بعدني بنقص. برافو برافو يلا you have to save him. برافو زينة. We did it. Yeah! تحمست صراحة. اوه stickers. وهيك بنكون خلصنا لعبنا هيك بعض المقاطع من اللعبة، فمش كله، بس لنشوف كيف اللعبة. كتير انبسطنا فيه. وجعني قلبي يعني قد ما تحمست. أنا الأسبوع الماضي لعبت Lara Croft Tomb Raider وكثير حبيته، فحسيت هيدي اللعبة Uncharted 4 بتشبهه، إنه كثير هيك فيه أكشن، فيه قصة، بس ال graphics يعني كثير قوية. كثير يعني حسينا العالم حقيقيين قاعدين معنا. وهيدي سهلة يعني، أنا يعني هي ثاني مرة بلعب PlayStation. إيه يعني ثاني مرة بلعب PlayStation، حسيت إنه إيه إنه إذا قعدت بعد أكثر إيه أكيد بصير أحسن.